السلام عليكم خوتي وخواتاتي الحباب. بغيت نقول واحد الحاجة، إنا لله وإنا إليه راجعون. تعازينا الحارة للجميع الناس اللي توفوا في الزلزال ديال الأمس، زلزال ديال أكادير والحوز ومراكش. إنا لله وإنا إليه راجعون. كنا عشنا ليلة صعيبة، ليلة اللي من أصعب الليالي، أنك تبات برا وأنك تحس كأنك مواطن من المواطنين المغاربة بداك الزلزال وبداك الشدة ديال الزلزال. الله يرحم اللي مات والله يشافي اللي الضحايا كاملين، وإن شاء الله بحول الله يرحمهم جميع الأموات ويجعلهم من شهداء، ويجعلهم إن شاء الله بحول الله القبور ديالهم روضا من رياض الجنة. كنا وقابلين الحال وبزاف، إنا لله وإنا إليه راجعون، والبقاء لله سبحانه وتعالى.